السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل: هل هناك هجرة مجانية إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للتساؤل المهم الذي يطرح من طرف إخوة وأخوات عن هل هناك هجرة مجانية إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سنجيب بالواضح وبصريح العبارة، وسنصحح بعض المفاهيم لدى إخوة وأخوات لديهم فهم غير صحيح عن الهجرة إلى الولايات المتحدة. نؤكد بأنه لا يمكن الهجرة إلى أمريكا مجانا، بل هناك طرق ممكن أن نحسبها على الهجرة بصفة قانونية. ونؤكد ممكن التسجيل في هذه الطرق التي سوف نوضحها لكم بعد قليل مجانا، ولكن المصاريف المتعلقة بالسفر والمعيشة أكيد يتكلف بها الأشخاص المعنيين بالدخول عن طريقها إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد هناك إجراءات مهمة يبدأ بها الشخص الذي يريد الهجرة إلى أمريكا عن طريقها، من ضمنها أولا التسجيل مجانا في الاختيارات التي سنسردها عليكم عبر البرنامج. وأكيد هذا يتطلب شروط ومؤهلات ضروري أنها تتوفر في الأشخاص الذين يريدون الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية مجانا. ولا ننسى بأنه كل التكاليف الخاصة بالإجراءات، وكذلك التكاليف الخاصة بالمصاريف، وهنا نؤكد على السفر والمعيشة، يتكلف بها المعني بالأمر، سواء كانت رسوم فيزا، وكذلك الإجراءات الخاصة بالفحوصات الطبية، إلى غير ذلك من متطلبات المصاريف التي هي محسوبة على عاتق الأشخاص الذين يريدون الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية مجانا. وسوف أبدأ بتوضيح لكم الطرق الممكنة لذلك. أولا نبدأ بتأشيرة الطالب المتمرس الذي ممكن أن يدخل عن طريق هذا النوع من التأشيرات إلى الولايات المتحدة، وقد تتكلف الجامعة أو المعهد بتكاليف الإجراءات كاملة. هذا يحسب على المنح التي تقوم بتقديمها الجهة المعنية بهذا الشأن للأشخاص الذين دخلوا عبر تأشيرة الطالب المتمرس إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ثانيا هناك المنح المقدمة من طرف بعض الجامعات الأمريكية إلى الطلاب ذوو الكفاءات العليا، ونسطر على هذا لكي يستفيدوا من تكاليف ومصاريف المعيشة والسكن والدراسة داخل الولايات المتحدة الأمريكية. هذا أكيد تقوم به الجهة المعنية، ونؤكد على بعض الجامعات، ليس كل الجامعات الأمريكية. وأكيد سبق لي أنني وضحت نقاط مهمة عن تأشيرة الطالب أو الذي يريد إكمال دراسته بالولايات المتحدة. هذا كله عبر القناة، ممكن لكم العودة إلى هذا البرامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. ونؤكد على الطلاب المتمدرسون الذين لديهم كفاءات عليا. وهناك كذلك منح تمنح لجميع الطلاب الذين هم مختلفو الجنسيات على مستوى العالم لأجل استكمال الدراسة بالولايات المتحدة الأمريكية. وهذا للطلاب الذين أكدنا ونؤكد من جديد الذين لديهم دراسات عليا متطورة.
هؤلاء قد يستفيدوا أكيد من مصاريف يعني المعيشة والسكن والإقامة بالولايات المتحدة، وممكن أنهم يطوروا من أنفسهم لكي يتحصلوا على الإقامة الدائمة، أي يبحثوا عن عمل، وهذا العمل قد يخول لهم الحصول على الجرين كارد والإقامة الدائمة المباشرة بالولايات المتحدة. وهذا أكيد لازم الاشتغال عليه بضوابط، ممكن تكليف محامي متمكن متخصص في مجال تسوية الوضعية بأمريكا، وإن شاء الله ممكن أنكم تحصلوا على الإقامة الدائمة جرين كارد، وممكن من بعد أنكم تتحصلوا على الجنسية الأمريكية. إذا وضحنا نقاط مهمة عن الطلاب الذين ممكن أنهم يستفيدوا من الهجرة إلى أمريكا، أي هجرة مجانا، ولكن هذا يتطلب إجراءات استباقية لازم الاشتغال عليها بضوابط إذا أردتم ذلك. ننتقل إلى الهجرة المجانية الأخرى، ونؤكد هنا على طلب اللجوء الإنساني بالولايات المتحدة الأمريكية. بالنسبة للجوء الإنساني سبق لي أنني وضعت برنامج عنه عبر القناة فيه جميع النقاط التي ممكن أن يطرح فيها التساؤل، معلومات مهمة ممكن لكم العودة إليها عبر القناة لكي تستفيدوا أكثر وأكثر. وهنا بالنسبة لطالبو اللجوء الإنساني نؤكد على الذين تتوفر فيهم فقط الشروط لطلب الحصول على لجوء إنساني بالولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد ممكن لطالب اللجوء أن يهاجر طالبا للجوء الإنساني مجانا، وتتكلف دائرة خدمات الهجرة والمواطنة USS بمصاريف رسوم استمارة أي 589، وهذا أكيد فيه إجراءات يجب الاشتغال عليها استباقيا قبل طلب الحصول على لجوء إنساني بأمريكا. ولا يمكن لأيها شخص أن تمنح أو يمنح له هذا الحق للحصول على لجوء إنساني داخل الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد الأشخاص الذين يخول لهم قانون طلب لجوء إنساني بالولايات المتحدة الأمريكية هم الذين لديهم مشاكل في بلدانهم الأم، أي قد نجد عدم الاستقرار، قد نجد الحروب في بلدانهم الأم، الاضطهاد، التمييز العنصري أو العرقي إلى غير ذلك. هؤلاء ممكن لهم أن يقوموا بطلب الهجرة المجانية عن طريق برنامج طلب اللجوء الإنساني. أكيد هذا سوف يخول لهم الحصول على الإقامة الدائمة جرين كارد، وممكن لهم الحصول على الجنسية الأمريكية. هذا للتأكيد، وليس من هب ودب ممكن أنه يقوم بطلب لجوء إنساني بالولايات المتحدة الأمريكية، فقط الذين هم تتوفر فيهم الشروط السالف ذكرها. أكيد ننتقل إلى طريقة أخرى نعتبرها أكيد يعني مجانية للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهنا نؤكد على برنامج اللوتري الأمريكي أو القرعة العشوائية الأمريكية. بالنسبة للقرعة الأمريكية قانونها هو واضح ويعرفه البعض، وهناك بعض الإخوة لا يعرفون القانون المتعلق بالهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. إذن بالنسبة للتقديم لا يكلف إلا يعني $1، والتسجيل يتم عبر موقع التابع لوزارة الخارجية الأمريكية للتقديم على القرعة أكيد في شهر أكتوبر من كل سنة، والنتائج تظهر في شهر ماي، أي في السنة التي تلي السنة التي قدم فيها المعنيين بالتسجيل. هذا للتأكيد. وضروري أن تتوفر الشروط المهمة التي سبق أننا وضحناها عبر القناة. لازم على الذي يريد التقديم في القرعة الأمريكية أن يتوفر على شهادة بكالوريا أو ثانوية عامة، يتوفر المعني بالتسجيل مثلا على خبرة 2 سنين في ال5 السنوات الأخيرة، وضروري أن نجد المعني بالتقديم ينتمي للدول المخول لها التقديم في القرعة الأمريكية، لأن هناك دول غير مسموح لمواطنوها للتقديم
في القرعة الأمريكية. نؤكد على نقطة مهمة: رغم أن التقديم أو التسجيل في القرعة الأمريكية نعتبره مجاني، فعندما يصل المعني بالتقديم أو التسجيل في القرعة الأمريكية إلى الفوز عند النتائج، فهناك إجراءات لازم أن يشتغل عليها، من ضمنها أن يشتغل على جمع الوثائق المطلوبة، وأكيد هذا سوف يتطلب منه مصاريف، وهذه المصاريف هو الذي يعنى بها. أكيد بالنسبة للفائز سوف تطلب منه أشياء أخرى كأداء رسوم التأشيرة يوم الموعد والمقابلة. كذلك هناك مصاريف تتعلق بالفحص الطبي لدى الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. أكيد هناك مصاريف تتبع من ضمنها مصاريف الجرين كارد، وضروري عند دخوله إلى الولايات المتحدة الأمريكية يتكلف بمصاريف المعيشة التي تخصه، مصاريف السكن. هذا هو القانون المعمول به في برنامج اللوتري الأمريكي، وهذا كتصحيح لبعض المفاهيم الخاطئة لدى إخوة وأخوات يقولون، وربما البعض يقول في نفسه بأن القرعة الأمريكية سوف تخول لأنني أعيش مجانا بالولايات المتحدة، والحكومة الأمريكية ستبحث لي عن عمل إلى غير ذلك. هذا أخي وأختي ليس بالمفهوم الصحيح. المفهوم الصحيح هو أن كل من يفوز بالقرعة العشوائية الأمريكية ويدخل عن طريقها إلى أمريكا فلازم أن يتكلف بكل المصاريف والتكاليف التي تخص عيشه وسكنه إلى غير ذلك بالولايات المتحدة. نعم، الولايات المتحدة تمنحكم الجرين كارد كإقامة دائمة، ممكن من بعد لكم الحق في طلب الحصول على الجنسية الأمريكية، ليس إلا. وأكيد عندما تمنح لكم الإقامة الدائمة في جميع النقاط التي تطرقنا لها في البرنامج، فهذا يعتبر أكيد إنجاز، ولازم أنكم تكملوا المشوار ومسار الهجرة بأمريكا لكي تتمموا كل ما هو يتعلق بهجرتكم إلى أمريكا وتصلوا إلى المبتغى والمراد وتحقيق الحلم الأمريكي. هذا للتأكيد، متمنيا للجميع التوفيق. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فممكن أن تقوموا بوضع تعليق كأسئلة، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.